الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر الله أكبر يا ولي العافية. الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وارحمنا بهم واجعل عواقبهم الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد